السلام عليكم خوتي. راني في هذيك البلاصه تاع الغابه الخلوي كما نقولوا. اليوم راهو اول يوم في دخول فصل، كما نقولوا فصل الخريف. حسينا لا ديفيرونس باسكو علاه تمتم يولي يطيح الليل، وتمتم كما نقولوا تمتم. تحس باللي البروده النسمه هذه. على كل حال ما مزواوش ينقصوا في الطبيعه، ما تشوفهمش بزاف يولوا يتخباو كما قلت لكم. انا هكذايا واش ندير؟ انا في الصيف زواوش يحتاجوني اني نوفر لهم ونشربوا هكذا خاوتي. وفي في الشتاء هكذايا والخريف يحتاجونا علاه ما يلقاوش الماكله. واش ندير انا كي نشري الخبز في الدار، نشري الخبز ولا هكذا نصيب خبز برا هكذايا، وليو باش نعمه ربي تروح خساره هكذاك. واش ندير؟ نجيبها نفتتها هكذا كما كنت تشوفوا. بون نزيد لها شويه هكذا عباد الشمس. بزوج انواع، النوع الكحل الصغير هذاك والنوع الكبير هذا كما نقول. هذا نزيدو من الفوق هكا، نرمي من الفوق. على كل حال هادو هما الامكانيات اللي قدرت عليهم، الله غالب. تسمى هذا واش ما من بلاصه هنايا. الاعراب هادو ما حاشا اللي ما يستاهلاش فسدوا الدنيا. عبالكم كانت عندي حطبه حاشاكم شغل نسرح بها هذيك القادوس تاع الفواره. خبيتها خبيتها باش كي تبوشها بالاوراق تاع الاشجار نسرحها. والله يا خوتي غير حطبه يسرقوها يدوها. ما فهمتش انا هاد اللعيبه، انا ما فهمتهمش. ما فهمتش حطبه يسرقوها حطبه. خليك يا زعما كون دوك انا نروح، انا قادر دوك لو كان نروح نخدم ولا نشري عفايس ندير فيهم البذور هكايا في الطبيعه هنايا، نعلقهم في الشجر ولا باه كما يقولوا الطيور ياكلون منهم. والله العظيم غير غدوه من داك نلقاهم سرقوهم. باسكو يسرقوا كلش. حنا توعنا مضروبين على السرقه. ما يقدروش سورتو الاعراب اذا دخلوا ارضا افسدوها ديراكت. ربي سبحانه كما يقولوا على بالوش كان. المهم خوتي، كما نقولوا داروا لهم حاشاكم بيد نزبل هذوك خضوره اللي فيهم روادي. داروه لهم يرموا فيهم الخبز، يرموا فيهم الزبل اللي ما يسحقوش. ياو كاين ناس في الصيف، فصل الصيف سرقتهم وداوهم. انا جيران شفتهم داوهم للدار عمروا فيهم الماء كي البتيه، غسلوهم ولاو يحجروا فيهم الماء كي البتيه. ومن بعد واش داروا؟ بلديه حكمتهم نحاتهم كي عاودوا داروا بيادن تقبوهم من التحت، تقبوهم تقبه كبيره باش ما يعمروش فيهم الماء الغاشي. بزاف الشعب هذا بزاف ما حاشا اللي ما يستاهلاش. ما قدرتش نفهم انا ليسبري تاعهم كيف يفونكسيوني. هكذا تجي تفتت خبز هكذايا، تجي دير ماكله للزاوج باش ياكل فيها. كنت تخصص لهم كما يقولوا مشربيه، ولا تخصص لهم بلاصه ياكلوا فيها، دير لهم زعما كيما سفيان الله يبارك في لندن كي يعلق هذوك العفايس تاع ياكلوا فيهم الزواوش. ما كاش اللي كونطرير جيرانو كي يشوفوهم يقول لك هذه مبادره مليحه. ما كاش اللي بار اكزومبل ما كاش اللي يسرقهم. مي هنايا لو كان انا كون دوك نروح نعلق هنايا، نعلق يا لو كان قراعي هكا تاع سعيده نقطعهم نعمر فيهم البراقه لداخل الزريعه ونعلقهم. والله العظيم غير يجوا غير يرموهم يفسدوهم زكاره، كيصاص هو بنادم صغير ولا بنادم كبير. تربيه والعقليه لا مونطاليتي بزاف ما رانا نعانيو منها. المهم الموضوع تاعي خلينا من هاد الزباله هادو حاشا اللي ما يستاهلاش، خلينا منهم. حبيت كيما يقولوا ندير هذا الفيديو باش تسمى ننصح خاوتي مجميع اللي يقدر يدير لهم للطيور. قلت لكم وين يشربوا ولا وين ياكلوا، صدقوني يا خوتي والله غير يوالفوا هذيك البلاصه اللي دير لهم فيها الخبز. والله يا خوتي صدقوني غير يولوا مساكن يسناوك هكا، يسناوك تجي باش تفتت لهم هكذايا وتوجد لهم الحاله وتعطي لهم ياكلوا، وتعتبر صدقه جاريه ان شاء الله. هذه هي. انا والله غير يغيظوني على بها ابيها ندير لهم هكا. وحبيت نتكلم على نقطه واحده اخرى. انا كي نخرج للطبيعه هكذايا سورتو في هذه المرحله من الوقت هذايا، نحب نوجد بوكي هذا عباره عن واش؟ عباره عن الامور اللي تكلمنا عليهم وتكلموا عليهم خاوتنا بزاف في الفيديو تاعهم. عباره عن هذا خاوتي. كاين هذا النوع تاع التيفاف هذا اللي تشوفوا فيه، هاوليك النوع هذايا ياكلوا المقلين. وهذا النوع اللي فيه الورد الاصفر هذايا ثاني مطهر قلنا.
كو سوا ورده مغلوقه ولا مفتوحه هكذايا شغل كي قطنه هكذا. وكاين واحد، كاين نعناع تاني، نعناع الواد هذا، نعناع صوفاج هاوليك، انا نصيبو دي فوا مغروس هاوليك. نعناع هذا واش يدير، نخليه حتى يدير الزريعه، هاي وراه كي السنبله صغيره، الزريعه هذه نعطيه له. النعناع واش يدير، يكالمي، سورتو السوفاج، ياكل من الورق تاعو وياكل من هذيك الزريعه يتكالما. التيفاف يطهر المعده، سيان كيما يقولوا ان ديتوكس، لا ديتوكسيكاسيون تاع المعده تاعو. زيد وشنو تاني، وقلنا هذا واحد النوع تاع تيفاف انا ياكلوه بزاف، يجي شويه شوكي، معمر زريعه لداخل، معمر بالزريعه لداخل، هاي الزريعه ياكلها مليحه. ندير نخدم ان بتي بوكي هكذا كيما راهو، نديه للطيور تاعي في الدار، ندير لهم كاع، نعاود نعطي لهم كاع، نخدم لهم شي دي بتي بوكي هكذايا. هذا ما كان حاجه غراتويت، حاجه كيما يقولوا باطل، حاجه ما تطلبش جهد كبير، حاجه ما فيهاش مجهود. هذه هي. على كل حال راح ندير ان شاء الله موسوعه صغيره عباره عن فيديو فيها بزاف فيها النباتات اللي ياكلهم المقرنين في الطبيعه، وفيها تسمى كل نبات وشنو الخصائص تاعو وشنو الفايده اللي فيه، بربي ان شاء الله. هذه هي خوتي. نشكركم، ونشكر كل من كيما يقول دار صدقه جاريه هكذا للطيور، وين واش تخسرها، فتت وحط، هذا ما كان. بالك عندك خبز في الدار قاعد ترميه في الزبل، انا الخبز لي يقعد لي كاع هكذا يعني، نفتتو نجوز وقتي، نجي نحطه لهم هكذا خوتي، صدقوني بالله غير يجوز واوش، غير يحبطوا ياكلوه. انت ما ترميش الخبز، تدي حسانه، باسكو الخبز النعمه ما تتنرماش، والزاوش يحبط يستفاد مسكين، ياكل منه، وانت تكتب لك حسنه وصدقه جاريه، كل بالك كل نقره، كل نقبه ينقبها، كل حبه هكذا ياكلها بحسنه ان شاء الله. هذا ما كان على وجه ربي كما نقولوا، هذا ما كان. هذه هي، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم.